سيادة النائب، جميل أن تكون القوات المسلحة بقوتها الحالية، ودوما نؤكد ونرحب بازدياد هذه القوة لكي يكون هناك ترهبون به عدو الله وعدوكم. نعم. هذا هو الجميل. لكن رغم كل مجهودات القوات المسلحة على الحدود وفي كافة المواقع، إلا أنها شريك أساسي وقائد لعمليات التنمية. وهذه نقطة نعول عليها كثيرا، سواء كانت مشروعات كبرى اقتصادية وعاصمة إدارية جديدة ومشروعات طرق وحتى استزراع سمكي وغيرها من مشروعات الإعمار، إلا أنها دوما قائدة. على الجانب الآخر البرلمان المصري الذي أنتم يعني أحد رئيس أحد أبرز لجان، وهي لجنة التضامن الاجتماعي. بالمقابل كنا نعول على هذا البرلمان بحزمة من القوانين التي تم إرجاؤها لحالة وجود برلمان مستقر وتعرض عليه القوانين. حدثني سيادة النائب عن دوري الانعقاد الأول والثاني وما تم فيهم، ويعني أبرز ما تم تحت القبة فيما يخص لجنة التضامن الاجتماعي. الأول بس خليني أقول لسيادتك تعقيبا على حديث سيادتك، لولا القوات المسلحة المصرية ودعمها ما كان هناك عمليات تنمية، وما كان هناك استثمار داخل الدولة المصرية، وما كانت هناك إمكانية استعادة المؤسسات الداخلية للدولة. إذن يعني الحقيقة إحنا ثم العنصر الثاني دخول القوات المسلحة لإحداث عملية تنمية كانت مطلوبة في وقت تراجعت فيه بالفعل كل مؤسسات الدولة. ده مش معناه ان احنا نفضل كده على طول، لكن في اللحظات الصعبة والشديدة كان لابد ان في مؤسسة وطنية تعمل على الحفاظ على الدولة المصرية. ثم ننتقل الى المجلس التشريعي. المجلس التشريعي الحقيقة شأنه شأن باقي مؤسسات الدولة اللي كان حصل فيه يعني هزة. نعم. لكن المجلس الحالي الحقيقة تحمل عبء تشريعي غير مسبوق، وأنا شاركت في العديد من المجالس التشريعية، لكن هذا المجلس قبل انعقاده كان بينتظره حزمة كبيرة من التشريعات خلال الفترة الانتقالية اللي كان موجود فيها الرئيس عدلي منصور، وكانت بتحتاج موافقة المجلس، وبالتالي المجلس منذ اللحظة الأولى لانعقاده وبدأ يواجه كم هائل من التشريعات، وكان وفقا للنص الدستوري كان لابد من الانتهاء منها خلال مدة زمنية محددة. خلينا أخش في التخصص بتاعي بعد كده. هقول لحضرتك إن لجنة التضامن الاجتماعي ما كانتش موجودة في المجالس التشريعية السابقة، وربما كانت جزء من اللجنة الدينية والاجتماعية. لكن الحقيقة المجلس وافق في بداية دور الانعقاد الأول على إنشاء لجنة نوعية جديدة تحت مسمى لجنة التضامن الاجتماعي والأسرة وذوي الإعاقة، إحساسا من المجلس بأهمية هذه اللجنة خلال المرحلة الحالية. بعد انعقاد لجنة مباشرة وانتخاب رئيس اللجنة والوكيلين وهيئة المكتب، بدأنا في وضع خطة عمل هذه اللجنة، وما كانش عندنا سوابق. لأن حضرتك عارف لما بنيجي نشتغل في لجنة مثلا اقتصادية، حضرتك هتحط إيدك هتطلع ملفات وموضوعات أي لجنة من لجان المجلس طبعا، لأن يعني جزء تراكمي، لكن نتحدث عن اللجنة مستحدثة. لأن المجالس التشريعية المصرية بالمناسبة لها تاريخ عالمي غير مسبوق. يعني لما زارني السفير الألماني كان منبهر لما بيبص على المكتبة والمحاضر والجلسات
الجلسات والتاريخ وضبط الجزاء لا، الجلسات. احنا عندنا نعم. تاريخ قبل ما دول تتولد بالكامل كانت مصر بتشتغل في المجالس النيابية والمجالس التشريعية. احنا حطينا الحقيقة في أجندة تشريعية كان في مقدمتها في الحقيقة قانون ذوي الاحتياجات الخاصة وقانون الجمعيات الأهلية، القوانين المتعلقة بالأسرة المصرية، القوانين المتعلقة بالمسنين، تمام. في الحقيقة الفئات المهمشة في المجتمع، العدالة الاجتماعية. الحقيقة يعني ربما يعني كنا نطلق على هذه اللجنة أن الملفات التي توجد بداخلها ملفات ساخنة كلها تحتاج إلى حزمة من التشريعات الدقيقة الفنية، وأيضا يترتب عليها دعم وتمويل من الدولة المصرية. يعني حضرتك لما أقول أنا النهاردة هقتحم قانون زي قانون ذوي الاحتياجات الخاصة، يمكن اللواء أبو بكر أعلن الإحصائيات، اللواء أبو بكر الجندي اللواء أبو بكر نعم. الجندي تمام. طبعا في اللقاء اللي حضره السيد رئيس الدولة. والحقيقة دي كمان كانت نقلة نوعية، لأن احنا كنا دايما لما نيجي نعمل تشريع عشان سيادتك تشتغل مظبوط تبقى عارف أرقام ودلالاتها. هي الفئة اللي بتستفيد من القانون ده قد ايه، تمام. هي الفئة المظلومة دي حجمها قد ايه. يمكن القانون اللي كان بيعالج هذه القضية يعني عدى عليه 42 سنة. يا الله. نعم، القانون 39 لسنة 75. وبعدين لما جيت أراجع هذا القانون لقيت الحقيقة إن هو بيدي ميزة وحيدة اسمها 5% في العمل، وكانت على أرض الواقع غير مفعلة. بدأنا يعني خدنا رحلة طويلة الحقيقة في هذا القانون. ربما تقدمت بهذا القانون يوم 17/7/2016. تمام. وخدنا رحلة تشريعية طويلة، وأنا بعتبرها الحقيقة إن هي نموذج يتم تدريسه في العمل التشريعي. تمام. لأن حضرتك إحنا عملنا حوالي 8 اجتماعات مع اللجنة المختصة واللجان النوعية اللي أحال إليها السيد رئيس المجلس هذا المشروع. ثم الحقيقة بفضل ربنا سبحانه وتعالى دخلنا في تجربة تشريعية جميلة جدا. ايه هي التجربة التشريعية؟ فضل. التجربة التشريعية تمثلت في جلسات الاستماع والحوار المجتمعي، واحنا سجلنا 28 ساعة جلسات الاستماع وحوار مجتمعي. يمكن حضرتك الكلام ده يعني دكتور، يعني كان عرض القانون من سيادتكم، لكنه لم يكن على سبيل المثال من نقابة أو من وزارة. لا أنا اللي تقدمت بمشروع، وبالتالي كل الجلسات ال8 كانت داخل لجنة التضامن الاجتماعي داخل البرلمان واللجان المعاونة. لأن طبعا لما أحال السيد رئيس المجلس هذا القانون لا بقى اللجان التانية كلها لها اختصاصات. عندنا جزء في الصحة، جزء في الثقافة، جزء في الرياضة، يعني جزء في التشريعية طبعا. لجنة أصيلة. لكن عايز أقول لحضرتك على التجربة الفريدة إن احنا طلبنا من السيد رئيس المجلس في هذا الوقت أن نجري حوارا مجتمع وجلسات استماع. السيد رئيس المجلس بيوافق على هذا الأمر عشان نستقبل داخل المجلس النيابي في سابقة جديدة 576 شخصية بيمثلهم 243 جهة. الله. اتحاد وجمعية ومنظمة وعلماء متخصصين في علم ذوي الاحتياجات الخاصة. 28 ساعة 4 جلسات. اشتغلت حضرتك في العطلة البرلمانية. الكلام ده أثناء العطلة البرلمانية في دور الانعقاد الأول تلقيت 1356 مداخلة وملحوظة. الله. وقفلت دور الانعقاد الأول بعد الانتهاء من تجميع هذه الملاحظات. بدأنا دور الانعقاد الثاني، ويمكن ساعتها استدعيت أمانة اللجنة وقلت لهم 1356 ملحوظة، لو فوتتم ملحوظة واحدة ربنا يحاسبكم عليها. الله. وبدأنا ناخد الملحوظات اللي طالعة من أصحاب الشأن ومعاناتهم، هو اللي بيحكي لك هو محتاج ايه. التجارب الشخصية
بالظبط يا فندم. فأنا استفدت، أنا اتعلمت، زملائي في اللجنة اتعلموا، رحنا جايبين مواد القانون اللي احنا كنا عاملينها ايوه. ومراجعين ملاحظات أصحاب الشأن، وعدلت الكثير من المواد طبقا لأصحاب الشأن. وفضلنا الحقيقة يعني لما انتهينا من هذا العمل بالكامل بتاريخ 12/12/2016 تقدمت الحكومة بمشروع مماثل. يعني يمكن وفقا لنص المادة 186 من اللائحة الداخلية، إذا ما تقدمت الحكومة بمشروع قانون يتوافق مع مشروع معروض من المجلس النيابي يعتبر أساسا في الدراسة. تمام. الكلام ده 12/12/2016 بدأنا الحكومة تقصد بها وزارة التضامن وزارة الاجتماعي. التضامن الاجتماعي. نعم، بدأنا من جديد نراجع مشروع القانون اللي تقدمت به الحكومة، وبنعمل جدول مقارنة ما بين هذه المواد. لكن أيضا خلال 12 اجتماع بنعمل عملية التوفيق ما بين المشروع اللي طالع من المجلس النيابي والمشروع القادم من الحكومة. طب دكتور، يعني كنت أتصور أن جلسات الاستماع كان فيها وكلاء وزراء، رؤساء قطاعات طبعا من وزارة التضامن في جلسات الاستماع التي أجريتموها، وبالتالي ربما كنا وفرنا كثيرا من الوقت ما بين مشروع قانون ومشروع قانون، ولا أقول يعني صراع بين من يقدم ومن يجري، ولكن الأجمل أن يكون هناك تناغم بدلا من عامل الوقت الذي استهلكنا فيه عاما وأكثر. والله يا دكتور سيد، يعني رغم بالفعل ان هذا الامر عشان اكون صادق يعني اضاع كثير من الوقت والجهد، لكن عايز اقول ان هذه المنظومة في الحقيقة كان فيها توافق. كان فيها توافق ليه؟ لان الحكومة كانت عايزة تعمل حاجة حلوة، والمجلس النيابي عايز يعمل حاجة كويسة. أنا تقدمت بمشروع قانون، بعض الزملاء إدى ملاحظات على بعض المواد، البعض الآخر تقدم باقتراح قوانين. هذا الزخم في النهاية خالص بيصب في الصالح العام. لكن أنا بقول برضو شهادة للتاريخ أن المجلس النيابي والحكومة وكافة أعضاء المجلس سواء داخل لجنة التضامن أو خارج لجنة، حضرتك يعني أنا كنت إن أنا يعني اهتزت مشاعري في اللحظة اللي الدكتور علي عبد العال في الجلسة النهائية اللي كانت بتاريخ 26/12 لما الدكتور علي بيسأل زملائي النواب الموافق على القانون يتفضل بالوقوف. الحقيقة المجلس بالكامل الله وقف وصفق لهذا القانون، وده بيحكس مشاعر كل النواب اتجاه 15 مليون مواطن مصري. مش هم ال 15 مليون، ده كل مواطن عنده أسرة. فقد إيه الأسرة دي كانت بتعاني. المنظومة دي كمان عشان أكون صادق ما كان أن يكتب لها النجاح إلا بالصيحة التي أطلقها السيد رئيس الدولة أن عام 2018 هو عام ذوي الاحتياجات الخاصة. وقد إيه أنا كنت بجري في اللحظات الأخيرة، وقد إيه كنت بدخل على السيد رئيس المجلس النيابي وأقول له لازم قبل 2018 يبقى احنا خلصنا الجزء التشريعي. وقد إيه رئيس المجلس بالفعل بيتعاون معانا عشان القانون ده يصدر في اللحظات الأخيرة ليدخل حالة من البهجة والسعادة على شعب مصر بالكامل. سيادة النائب، يعني